الاخوان، السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم مستر فانتازي. الخلاصه ديال هذا الاسبوع الثالث ديال الفانتازي بريمير ليغ، الاسبوع اللي كان صعيب على الناس بزاف، اسبوع اللي وصل لافريج 44 نقطه، واللي جاب 50 60 نقطه 70 نقطه راه يكون كما كيقولوا جاب واحد المعدل ديال النقاط عالي بزاف. بطبيعة الحال ما تنساوش تشاركوا معنا نتوما النقاط اللي شفتوا في هذا الاسبوع، وتانا غنعطيكم النقاط اللي جبت في اخر الفيديو. الجولة اللي كانت صعيبة بزاف، وبطبيعة الحال اللي ما لعبوش معنا هو اللاعبين ديال مانشستر يونايتد. ننتقلوا قبل اللقاء الاول ديال استون فيلا وايفرتون. اللقاء ديال استون فيلا وايفرتون اللي كيهمنا في هذا اللقاء بطبيعة الحال هو جوج لاعبين ديال فريق ايفرتون او ثلاثة لاعبين لوكاس دين وريتشارلسون وسيغورتسون. هاد اللاعبين بطبيعة الحال اللي اغلبية كيختاروهم في هاد الفونتازي. سيغورتسون وريتشارلسون اللي تابع اللقاء، يعني كنظن من هاد الجولة هادي اللي عنده سيغورتسون وريتشارلسون يحاول يحيدهم من الفراقي ديالو. اللاعبين اللي ما داروا تا اضافة لفريق ايفرتون خلال هذا اللقاء. لوكاس دي اللي كان حاول خيار ممتاز، ولكن فريق ايفرتون ما عرفتش، يعني فريق ايضا وصل واحد المستوى بحال بدا كيتراجع. استون فيلا اللي حقق اول كلين شيت، برافو يعني الناس اللي اختاروا منهم مدافعين. بطبيعة الحال في التعليقات حاولوا تعطيونا شكون اللي اختار مدافعين في فريق استون فيلا. وبالنسبه لي اللقاء الثاني ديال فريق النورويتش سيتي وتشيلسي هو احسن لقاء اللي داز في هذه الجوله. كان لقاء مفتوح، وبالنسبه لي هو البدايه الصراحه ديال الفونتازي. اللقاء اللي تلعب نهار السبت واللي انتهى بصالح فريق تشيلسي بالنتيجه 3-2. ايضا اللي كيهمنا في هذا اللقاء اللاعبين ديال فريق تشيلسي. مونت، يا سلام، مونت اللي يعني لعب واحد اللقاء هائل، حقق نقاط، و يعني مبروك يعني الناس اللي كانوا جابوا اللاعب مونت، اللي كنظن لاعب اللي هو مهم في فريق تشيلسي اللي غيعتمدوا عليه في الاسابيع القادمه رغم الاصابه ديالو، لكن كنظن ان شاء الله غادي يلعب اللقاء اللي مقبل. ايضا بالنسبه للهجوم ديال فريق تشيلسي، ابراهام واخا ماركا جوج الاهداف، باقي ما عرفناش واش غادي يدخل اساسي، يعني باقي هناك غموض في التشكيله ديال فريق تشيلسي بالنسبه لخط الهجوم كمهاجم. وبطبيعه الحال اللي ما عليهش الكلام هو اللاعب بوكي اللي الصراحه دائما سجل ضد فريق ليفربول، سجل ضد فريق تشيلسي، عمل هاتريك الاسبوع اللي فات. يعني بوكي اللي الان ابتداء كما كنقولوا خص يكون في جميع الفروق ديالكم. لاعب بوكي اللي غادي في خط تصاعدي جدا، ربما ينافس على الهداف ديال هذا الموسم. فريق بطبيعه الحال مانشستر يونايتد اللي اللاعبين ديالها كاع، يعني اللاعبين ديال فريق مانشستر يونايتد اغلبيه الناس ما الصراحه خرجوا الخوازي ديال هذا الاسبوع. يعني لا اللاعب راشفورد لا مارسيال. كما قلت لكم قبل، قلت لكم على مانشستر يونايتد، انتظروا صبروا، راه فريق مانشستر يونايتد فريق اللي عنده وسط ميدان ضعيف، يعني انتظروا، راه باقي ما بينش واش نختاروا منهم لاعبين. بطبيعه الحال الا لاحظتوا اللقاء كريستال بالاس فريق دفاعي، شي فريق هجومي بزاف، يعني عنده واحد كيلعب واحد كرة مغلقة، خلى فريق مانشستر يونايتد يعني واخا في الميدان ديالو ما قدرش يسجل اهداف، سجل بصعوبة، ما قدرش يسجل يعني يرجع في النتيجة. لا راشفورد لا مارسيال لا فان بيساكا بطبيعة الحال اللي يحاول، ولكن كنظن يعني اللاعبين ديال مانشستر يونايتد ما كانوا هما اللي كما كيقولوا الخوازي ديال الاسبوع. اللقاء ديال شيفيلد يونايتد وليسيستر، اخيرا يعني اللاعب فاردي كيسجل هدف فريق ليسيستر بعد 3 جولات، اخيرا كيسجل هدف. بطبيعه الحال المدافع لونسترام، يعني اللي ما تسناش منه دائما يعطي اسيس او يسجل هدف، يعني اللاعب غلبان على الامر ديالو، لاعب 4.5، يعني ممكن مره يجيب لك جول، مره اسيس، مره لو نتابعوا واحد القضيه بالنسبه للاعب لونسترام، لانه كيلعب في وسط الميدان كما كيقولوا كيلعب ككاسور، يعني راه ديما توقع انه يحصل على كره، على ورقه صفراء. بالنسبه للقاء ديال فريق واتفورد وويست هام، يعني هذا اللقاء اللي فيه اللي كأهم خلاصه هو اللاعب هالر.
هالر المهاجم ديال فريق ويست هام اللي لعب 90 دقيقة 13 نقطة، يا سلام البرايس ديالو 7.4. هاد المهاجم اللي كنظن نحاولوا يعني بمقارنة بالثمن ديالو حاولوا تعتمدوا عليه في الجولات المقبلة، يعني أحسن خيار يعني كبديل لاعب راشفورد. مثلا راشفورد كنظن يعني مانشستر يونايتد ماشي في الفريق الهجومي اللي كنا كننتظروا، بحال لاعب هالر من يعني الخيارات الممتازة اللي صعود لينا اللاعب راشفورد. بالنسبة للقاء القمة ديال فريق ليفربول والأرسنال، يعني صافي أنا بالنسبة ليا تعبت من الدفاع ديال فريق ليفربول، يعني كل مرة كتسنى حتى لآخر دقائق كيمشي الكلين شيت، وبطبيعة الحال راكم عارفين اللاعبين ديال روبرتسون وفان دايك غالين، روبرتسون 7 النقاط وفان دايك 7 المليون وفان دايك 6.5. كنظن ديما الكلين شيت حتى الاخر كيمشي، ومعرفش بالنسبة لروبرتسون كنقول نحيدو، مرة ثانية كنقول نخليه، لان عنده لقاءات اللي جايين بيرنلي ونيوكاسل، وما عرفت خليو لي في التعليقات حتى نتوما الاراء ديالكم. ولكن نمشيو في هذا اللقاء، الجانب الجميل اللي في هذا اللقاء يعني في هذه الجولة هو اللاعب صلاح. صلاح اللي كنت قلت لكم راه في فريق الارسنال، ديما كيشجع على الفريق الارسنال، اضافه انه يعني بالنسبه لهذا العام اللي دار الفار بالدوري الانجليزي يعني غيكونوا تحسبوا ضربات جزاء اكثر، وكتعرفوا بان صلاح كينفذ، هو اللي كينفذ ضربات الجزاء اكثريه بفريق ليفربول، لانه ديما كينافس على الصداره ديال الهدافين. بالنسبه للقاء ديال فريق بورنموث ومانشستر سيتي، بطبيعة الحال دائما كالعادة السيرلينغ ماكينة، كما كنقولوا ماكينة ديال النقاط في الفونتاسي. السيرلينغ بطبيعة الحال بالإضافة لصلاح، هاد اللاعبين كما قلت لكم دائما كنقول لكم حطوهم في الفرق ديالكم ومن بعد عزل اللي بغيتي. السيرلينغ اللي بطبيعة الحال سجل هدف، يعني دائما كيحصل على النقاط وجاب حتى هو من البونيس. ايضا في هذا اللقاء اغويرو اللي بطبيعة الحال رجع للعادة ديالو، يعني سجل هدفين حصل على 3 نقاط بونيس. كنظن اغويرو اللي باقي ما استخدمش الويل كارد، يعني يستخدم الويل كارد ويجيب اغويرو يحطو كمهاجم ثابت في الفريق ديالو، من بعد يحط حداه بطبيعة الحال لاعب بوكي. كاين كما قلت لكم هاري لاعب ديال فريق ويست هام ايضا اللي بغى يمشي في خط الهجوم. ننتقلوا بطبيعة الحال للقاء ديال سبورز فريق توتنهام مع فريق نيوكاسل. هاري كين كما دوينا اللي واحد الفئة بزاف حطوا اللاعب هاري كين كابيتان، وطبيعة الحال ما دار الثمن ربما اللي شاهد اللقاء، يعني الخطة اللي دخل بها المدرب ديال الفريق خلى إريكسون في الاحتياط هو المحرك الأساسي بطبيعة الحال في وسط الميدان ديال فريق توتنهام، خلى هاري كين يعني ما توصلش كرات كثيرة في هذا اللقاء، وبطبيعة الحال ساهم في هذا الشيء بأنه ما يسجل حتى هدف. وبطبيعة الحال الدفاع ديال نيوكاسل اللي كان متين جدا اللي ما خلى حتى كرة تسجل عليه. واخر لقاء ديال فريق وولفرهامبتون وبيرنلي، يعني بيرنلي اللي كان قريب يفرحنا بالنسبة اللي عنده المدافع ديال فريق بيرنلي بيترز، اللي يعني سال الاخير تمكن فريق وولفرهامبتون من تسجيل هدف التعادل. يعني بيرنلي هذا العام يا سلام، يعني لا من لاعب بارنيس كمهاجم ولا من الدفاع ديالو، يعني بيرنلي كيقوم حاليا من خلال هاد 3 جولات كيقوم واحد بريمير ليغ ممتاز جدا. بالنسبة للفريق ديالي لهاد الجولة يعني ما حصلتش نقاط بزاف. الفريق ديالي بطبيعة الحال لاعبين ديال مانشستر يونايتد اللي خزاونا، جبت 46 نقطة، لافيريج بطبيعة الحال 44 نقطة. وبطبيعة الحال إلا كنتي كتجيب كمعدل 65 نقطة 60 نقطة ديما فوق الافيريج شوية، غتلقى راسك من بعد 15 جولة في واحد المركز مزيان تقدر تنافس يعني على الصدارة. بالنسبة للتشكيلة ديالي لون سترام كمدافع، وولكر، فان بيساك يعني الدفاع اللي تقريبا ما خدمش معايا كما كيقولوا، بوب الحارس المرمى ديال بيرلي حتى الاخر مشى ليه كلين شيت. دي بروين 5 نقاط، ماني، تروسارد، سيرلينغ ومارسيال. بالنسبة لماني أيضا كخيار شتو داير 11 ونص، ربما كان ليا اللاعب ندير لاعب مونت، اللاعب ديال تشيلسي اللي فكرت فيه مطولا، ولكن راشفورد اللي خزا الجميع 0 نقطة، بوكي 11 نقطة، بوكي اللي ولا الحبيب ديالنا فهاد الفونتازي، هو اللي اعتق بعد شوية الجولة 11 نقطة.
نتمنى حتى نتوما تقولوا لينا بطبيعة الحال في التعليقات، بغيت نعرفكم شحال جبتوا من النقطة خلال التعليقات، عطيونا النقاط اللي شفتوا. وهذه هي الخلاصة ديال الجولة. نتسناو الفيديو اللي غادي يعني اللي غنديرو مورا هاد الفيديو على النصائح ديال الجولة الرابعة إن شاء الله. شكرا على المتابعة، ما تنسوش دعمونا دائما بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ولايك الفيديو باش توصلوا بكل جديد. شكرا وإلى اللقاء.